We are fading in our heads, lost somewhere in wasteland, not knowing up from down. But when the بسم الله الرحمن الرحيم. اعزائي المشاهدين، دائما معكم صفحة مغربي في اوروبا. نعم، شوف عزيزي المشاهد، شوف الطريقة، شوف طريقة العبور. نعم، لانه شاب مغربي حالم بالهجرة. نعم، الشباب الفقراء، شباب الوطن، ليس لهم الامكانيات لكي يسافروا، ليس لهم الامكانيات لكي يشتروا الفيزات، ليس لهم الامكانيات لكي يعبروا للضفة الاخرى ويحققوا احلامهم ويجدون شغل ويعيشون حياة كريمة التي حلموا بها ويساعدوا آباءهم. نعم، شوف معي شباب مغربي. نعم، شاب مغربي اختار طريقة صعبة. نعم، ربما طريقة صعبة وطريقة تريد قلبا من حديد، تريد قلب رجل حديدي. نعم، عذرا يا بريزن بريك، فإنك لا تعرف الشجاعة. تعال للمغرب لكي ترى الشجاعة. شوف عزيزي المشاهد، شوف هذا الشاب، شوف الصبر، شوف الطريقة. يعني ربما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. نعم، كلنا ندعو معه بأن يصل سالما غانما. نعم، أعرف أن قلوبكم تتفاعل معه، ولكن لحظات حرجة. شوف معي الصبر، شوف معي القدرة الإلهية، شوف معي عندما يريد الله أن يقول لشيء كن فيكون. نعم، شوف العدد ديال الحراس. نعم، إنهم يبحثون في كل اتجاه، ولكنهم يعني الله أعماهم عن المكان الذي يختبئ فيه هذا الشاب المغربي. نعم، لحظات حرجة، لحظات حرجة، لحظات حرجة، لحظات حرجة. الصبر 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 الصبر. وفي هذه الأثناء تنطلق المركبة وتدخل. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.